هذا جحنيط ولا اي لاعب واحد اخر جا عند الاداره، قال لهم بالسيف تسنيولي ب la somme هذه، انتم اتفقتوا معاه. وانا نقول لك ايه، وانت اليوم لما تجي قدام الناس كاع، تقول بلي هذا اللاعب واسمه هو واش هو يدي، اللاعب من حقه يدي ال double وال triple وال quadruple، يسهل. اليوم 20 مليار ولا 100 مليار، الله يسهل. الله يسهل، ولكن حاجه واحده، هذه الامور هذه ما حدثت لا في وقت واسمه العريبي، ولا في وقت كرمالي، ولا في وقت واسمه مالك زورغان، ولا في وقت مارتان، ولا في وقت اليوم. هذه الاداره لما تجي تكشف لاعب هكذا، انتم، انا نقول لك حاجه، اليوم الاداره فاشله، ثلاث نقطه، فاشله وغير منطقي وغير مقبول.